ورحمة الله وبركاته. هلا والله مسهلا وحياكم الله بفيديو جديد معي أنا عبد الله الغفيص، واليوم معاي الجالكسي زد فليب الجديد من سامسونج، وأقدم لك مراجعة أولية أو معاينة والانطباع الأولي عن الهاتف. بداية مثل ما تشوف الجوال يجيك بتصميم جديد ومختلف عن الهواتف القابلة للطي، ويمكن شفنا هاتف موتورولا بنفس الفكرة واللي يشبه الفكرة التقليدية للهواتف اللي هو ينطوي كذا على الداخل وبالشكل الطولي. صراحة بعد تجربة وكانطباع أولي أشوف التصميم جميل جدا وأنيق وجايك بفكرة جديدة وملفتة للنظر أيضا، وبرضه هالجوال مريح في الحمل والتنقل وبيفرق معك كثير من هالناحية. طبعا الوزن هنا 183 جرام، ويعني إن الهاتف خفيف ويفرق عن أغلب الهواتف الثانية خاصة مع الحجم الرهيب وهو مسكر. لكن مع الوقت وكم تجربة أشوف الهاتف صعب لو تبي تستخدمه بيد واحدة وتجي تفتح الشاشة، غالبا شبه مستحيل انك تسويها او بتكون بصعوبة عالية، وبتضطر انك تستخدم يدينك كلهم للفتح. وجسم الجهاز طبعا مثل ما تشوف هنا يمسك البصمات، في عندك كفر الحماية بالكرتون لو حبيت انك تستخدمه على الهاتف. كذلك في عندك فراغ بسيط وواضح لما تسكر الجهاز، وهذا الشيء حسيته خطأ خلينا نقول بالفينيشنج للجهاز او بالتصنيع، خاصة ان سامسونج حاطة تحذيرات انه لا يكون في شيء على الشاشة وقت الطوي او يدخل في شيء بينهم وهو مطوي، وبهالشكل اشوف انه ممكن مثلا خلينا نقول اقل شيء يدخل فيه الغبار او اي شيء ثاني. وحتى كشكل او جودة تصنيع ما اعجبتني هذه الحركة او هذا الفراغ. طبعا والجوال مسكر في شاشة صغيرة بحجم 1.1 انش وهي من نوع السوبر اموليد، بتعرض لك الاشعارات والتنبيهات وكذلك تعرض لك الوقت والتاريخ. ولما تفتح الجوال بيعطيك شاشة بحجم 6.7 انش وهي بدقة الفول اتش دي بلس ومن نوع الدايناميك اموليد. وطبعا تقدر تستخدم الهاتف بوضعيات مختلفة مثل وهو منطوي يعني نص طاوية، وتستخدم الجهة السفلية للتحكم، او انك تقسم الشاشة وتشغل تطبيقين مع بعض، وبرضه تقدر انك تضيف تطبيق ثالث عائم بنفس الوقت. لكن للأسف الشاشة تنخدش بسهولة، والجوال بانت فيه خدوش من كم يوم استخدام وكلها من الأصابع، يعني ما جت عليه لا مفاتيح ولا أي شيء ثاني، فواضح أن الشاشة حساسة جدا. وطبعا نوع الشاشة سامسونج تقول إنها زجاج معالج وعليه طبقة حماية بلاستيك، لكن الشعور وأنت قاعد يعني تستخدمها كأنها بلاستيك فعلا. لكن هذا الشيء ما أثر أبدا على الوضوح أو دقة الشاشة، واللي أشوفها ممتازة سواء للألعاب أو الأفلام وغيرها. برضو عندك الانحناء اللي بالمنتصف مزعج جدا واضح أو بارز، ولما تستخدم الجهاز فبرضو بيكون واضح لك، وكذلك لما تشغل مقطع فيديو أو تستخدم الشاشة بيكون واضح ومزعج بالنسبة لي، وتمنيت لو كانت بطريقة انه يكون مستوي وغير واضح. اما من ناحية الشاشة الخارجية ما اشوفها عملية بشكل كبير، وتمنيت لو سامسونج مخلينها اكبر او مثل فكرة الجالكسي فولد انك تسوي فيها اشياء واقدر اني استخدم الجوال وهو مسكر، اكثر من فكرة اني اشوف اشعارات فقط. وحتى لما تجيني اشعارات كثيرة بيكتب لك بلس وبعدين رقم وما تقدر تشوفها لين تفتح الجوال، فيعني نقدر نقول انه استخداماتها محدودة. لكن من ناحية الشكل او جمالية التصميم فالشاشة بهذا الحجم صراحة جميلة جدا. طبعا من ناحية المواصفات والأداء فالهاتف ممتاز جدا، لا من ناحية الاستخدام اليومي أو حتى ألعاب فهو يجيك معالج سناب دراجون 855 بلس مع رام 8 جيجا بايت وتخزين 256 جيجا. وكذلك عندك البصمة موجودة بزر الباور بجانب الهاتف وهي سريعة ومريح مكانها أيضا، وعندك التعرف على الوجه برضو سريع وما عانيت من أي مشاكل. ولو نتكلم عن الكاميرا فعندك كاميرا خلفية مزدوجة بدقة 12 ميجا بكسل وأمامية بدقة 10 ميجا بكسل، والنتائج جميلة جدا وأشوف الكاميرا ممتازة ويعتمد عليها بهذا الهاتف. والبطارية بحجم 3300 ملي أمبير وتدعم الشحن السريع بقوة 15 واط وشحن لاسلكي 9 واط. وكأداء أشوف أن البطارية ممتازة وبتكفيك يوم بالراحة إذا كان استخدامك متوسط. وعندك طبعا البلوتوث 5.0 والNFC، ولكن الهاتف ما يدعم أي معيار مقاومة للماء والغبار. وكذلك الصوت لاحظت أنه منخفض بشكل عام لأن عندك سماعة سبيكر واحدة أسفل الجهاز، وكذلك صوت المكالمات ما كان بالجودة المطلوبة. فهذه تقريبا ملخص تجربتي للهاتف وإيش الأمور اللي أعجبتني واللي ما أعجبتني بالجالكسي زد فليب. لكن بشكل عام الجهاز جميل وأنيق وهي تقنية جديدة وتجربة حلوة وممتعة، لكن ما راح تناسب الكل خاصة أنها بدايتها مع الهواتف القابلة للطي والسعر المرتفع، فهنا نتكلم عن 5000 ريال. وكالعادة منتظر رأيكم بالتعليقات، وإيش رأيكم بالجالكسي زد فليب، وهل تفضل الانحناء أو خلينا نقول أنه ينطوي بهذا الشكل أو أنه ينطوي بالشكل العرضي بدل الطول. لا تنسون الاشتراك واللايك، وأشوفكم في فيديو جاي والسلام عليكم.